وقبل ما نبدأ بس روح شوف الفيديو اللي فات وتعالى شوف الفيديو ده ثاني. بس روح شوف الأول، هو موجود في الوصف. ويلا بينا هنخش في أهلا بكم بفيديو جديد. قبل أن نبدأ لا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس واللايك للفيديو. فيديو اليوم عن تجميع بسعر 14,000 جنيه مصري. أول حاجة هي البروسيسور، والبروسيسور هيبقى من AMD وهيبقى رايزن 3300X. البروسيسور حلو، هو كمان من نوع رايزن. تاني حاجة الكوجر MX 410 زائد الباور سبلاي 600 واط. ومعانا تالت حاجة وهي RTX 2060، وده يبقى الGPU. رابع حاجة الرامات، وهتكون XPG دي 41 RGB 2/8 الرامات، وهتبقى 3000 ميجا هرتز. وخامس حاجة ال SSD هتكون 512 كوب B1 SSD. وسادس حاجة ال Seagate هتكون 2 تيرا 7200 RBHDD. وسابع حاجة هتبقى لوحة الأم، هتبقى ب 450 أجوس إليت.